كما يقولوا انا والغربة عايش جوال، انا والمغرفة عايش، انا المغرفة والكساكس عايش جوال، عايش جوال. كاينش اللي فايق غير شي ناس. كاين الله سبحانه وتعالى، وما الله كاين حنا ان شاء الله. صباحكم مبروك. مع 2:30 ناس على 10. الحمد لله على كل حال. نمشي نشوفو البويبيشة. البويبيشة مسكينة. بسم الله، حتى هي صابرة معايا. يلاه بنيتي نوضي نوضي تخدمي تنتي. كاين الريح كيصوت، خارج معطل مزيان. الأمان شعل الضو، واخا الضو كيجي غالي. يلا استودعكم الله، السلام عليكم. السلام عليكم. واحد القضية بحال دابا اللي كينوض كيسخن الطوموبيل في المثل، كينوض يديماريها ويخليه تسخن، زعما كيسخن الموتور، زعما هذاك الشيء ماشي صحي بالنسبة للموتور ديال الطوموبيل، كيخنقها، كتكون في واحد ال filtre à particules، هذا كيتكون فيه الوسخ، كتولي تخرج الغاز، كتولي الطوموبيل مخنوقة. وبحال دابا حنايا ال contrôle technique ما كدوش، انا وقعت لي بسبب هادشي، ولكن ماشي انا وقعت لي كنخليها تسخن، انا عمرني كنخليها تسخن، عا كنجي كنديماري كتكون moins 10 ولا شنو، كنديماريها كنبقى دقيقة وما كاملاش كنتم غادي، ولكن ما كنفوتش داك 2000 tours، داك الجوج، واحد الجوج كاين الله يسر واقيلا كل واحد واش عنده دوك les tours، ما كتفوتش الجوج، كتبقى غادي بواحد شوية وماشي كتعفس داك غادي كتكسيري وهذا، لا بشوية كتبقى غادي واحد قسم كاع هكاك ولا شنو، الطوموبيله صافي كتسخن. هذا ما كان. واحد الحاجة بغيت نقولها لكم، ملي شي بحال دابا هاد الوراق ديال الشجر اللي كيطيحوا هنايا في الطريق، هادوك خصك تحضيو معاهم مزيان. هادوك بحال داك الجريحه اللي كتزلق بحال الصابون، شي الا كان طايح بزاف هداك الشيء فرانيتي مشيتي، ولا كان شي virage ولا شنو هو يقطع يلوحك، حيت هاد الوراق ديال الشجر كيزلق حتى هو بحال هذاك ال verglas ولا الثلج ولا شي حاجة. المهم الواحد ملي كيكون هذاك الوراق وداك الشيء يحضي بشوية وداك الشيء، كيحيدوه كيشطبوه، ولكن خطر الا مشات فرانه الواحد يقدر يتزلق ليه الرويض.